طب رح نطلع نشوف فيديو. شو بيميز تصويرك ما يتعلق بالأعراس يعني مش إنه مش أوكي يلا نوف، سينماتيك. يلا نوف روحوا يتمشوا على البحر وحصان بالضبط. وهاي اللي متعودين نشوفوا إشي تاني. إيه. رح نطلع نشوف طبعا ونرجع نحكي عن الموضوع. خليكم معنا. The weight of the world is love, burning with purity, for the burden of life is love. No rest without love, no sleep without dreams of love. In dreams, it touches the body. In thought, constructs a miracle. In silence, the heart raves. It utters words meaningless that never had a meaning. In imagination, anguishes, till born in human looks out of the heart. The final wish is love. كتير حلو عن جد. عن جد احنا يعني عن جد انه خلص متعودين على نشوف على اشي تاني. لما نشوف اشي غير ببين بصمة الفنان نفسه. الشغل نفسه، الاخراج كله كان شغلك انت، كل اشي. أكيد. هذا الطابع هو أكثر سينماتيك أكثر. أنا تعلمت 3 سنين سينما. بس سينما بدي مع انك بدي ابني بتشتغلش قصة، بالسينما. بدي ابني، ما هذا المجال الجاي. أنا هسه بدي بلش كمان فوت أكثر في هذا المجال، عندي كثير طموحات فبدي لحق. بس بنحكي عنه لحين باخذ الاشي من العادي وبدمجه مع السينما عشان ابني قصة. بدي يكون في اكشن، بدي يكون في مقاطع سريعه، بدي يكون في قصه، بدي يكون في حدا عم بيحكي في الفويس اوفر ورا. فهذا إشي اللي انا بلشت هيك اشتغل عليه اكثر. يعني اتعلم من المصورين العالميين اللي انا باخذ منهم، بحب شغلهم وباخذ اشياء افكار لإلي وبطلع في إشي جديد. مثلا هيك بحاول كل سنه اطلع في إشي جديد، يعني غير. صالح طب خلينا نحكي شوي على الفيديو نفسه. فيه كمان فن، يعني الفن تاعك والفن تاع العريس. يعني هو حب يبرز الفن تاعه بالفيديو. يعني مزبوط. فرجي لأولاده بعدين. تعال نحكي شوي. نحكي عن سام هو رسام عالمي اليوم. لوحاته تباع في جميع دول العالم. وسام لما تجوز قال لي صالح أنا بدي إشي اللي يميزني أنا، يجيبني أنا، يجيب فني في عرسي. فقلت شو بدي أعمل أنا، كيف بدي أقدر ابني هاي الفكرة؟ يعني هون عم بحطني في إشي اللي هو مش هوين يعني. فراحت الفكرة إنه نحن ناخذ الرسومات تبعته وندمجها في الفيديو مع فويس أوفر، مع قصة هيك تكون إشي مشوق. وطلعنا مع هذا الفيديو اللي طبعا عجبهم كثير. شكرا كتير إلك. وطبعا نستنى الفيلم السنة الجاية إن شاء الله. شكرا إلك وشكرا لكم، ونشوفكم بحلقة تانية. باي.